السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة ايجو سمارت ستودنت كالعادة، في موضوع جديد وفي منحة جديدة وفي بلدة جديدة كالعادة كما أولفناكم. دونك في هذا الشرح راح نتطرق إلى موضوع الدراسة في ألمانيا لمنحة جديدة اللي في الحقيقة كاين بزاف ناس يستناو فيها. يعني المنحة اللي فاتت تاع ألمانيا جو بونس الديلي تاعها كمل. دونك نتطرق إلى موضوع الجديد اللي نشروه في الموقع الرسمي نتاع المنحة هذه اللي جاية في ألمانيا، اكزاكتومون في برلين. دونك منحة دراسية ممولة بالكامل في ألمانيا 2021. الدولة اللي فيها المنحة هي ألمانيا. الجهة المانحة هي جامعة هارتي يونيفرسيتي اللي جاية في ألمانيا، مختصة في الماستر politics and police people, something like that, international offer and public policy and data science. دونك علوم البيانات. دونك في البداية يعني خليت لكم موقع الرسمي لهذه الجامعة، يعني تكليكوا عليها يعطوكم قاع لي زانفورماسيون عليها. على الموقع الرسمي تاع الجامعة راح تكليكي باليمنى او تفتح ان تاب بالفارة، وراح نوري لكم كيفاه تدخلوا في السيت اللي رانا يعني درنا له يعني دخول خاص في هذا الشرح. دونك كي تكليكي على الجامعة يعطيك كاع لي زانفورماسيون. دونك هنا تكليكي على كونتيني، تكليك هذا يطلع قبل السيت اوفيسيال. دونك يطلع السيت اوفيسيال ان نوري لكم كيفاه تدخلوا للسيت، باسكو رانا درنا دخول جديد في المواقع تاعنا الخاصة، وكذلك يعني حاولت نعاونكم في بعض الامور راح نوريها لكم اليوم لاول مرة في قناتي، راح ان نتطرق اليها. دونك كي تكليكي على كونتيني تخرج من هذا، راح تكليكي على كونتيني، راح نوريكم يعني كيف تدخلوا يعني للسيت. راح تكليكي كيما هاك، من بعد دير كونتيني كما راكم تشوفوا، بريس اون كونتيني. تكليكي هنا على كونتيني، ابري يعني راح نوريكم يعني كيفاه تدخلوا للسيت ديريكتومون من القناة تاعي. دونك تكليكيو على كونتيني او تكليكي على كونتيني او تكليكي على كونتيني او تكليكي على كونتيني. جو بونس انترنت شويه ناقصه، ما على باليش علاه. دونك نورمالمون تكليكي على كونتيني يطلع لك ديريكتومون لو سيت. Je sais pas pourquoi, mais ok, pas problème. Donc
دونك اوكي، ما كاش مشكل، دونك معليش ما كاش مشكل. دونك المهم خليت لكم انا السيت هنا باش تدخلوا الجامعه ديريكتومون تشوفوا دي زانفورماسيون تاعهم. من بعد الدولة المتاحة للتقديم هي كل دول العالم متاحة للتقديم، والمرحلة الدراسية راح تكون طبعا الماجستير فقط، يعني لا بكالوريوس ولا ما ولا دكتوراه، يعني الماجستير فقط. أما تمويل المنحة، يعني تمويل المنحة تمويل في الحقيقة رائع جدا، ممول بالكامل، تشمل الرسوم الدراسية كاملة بالمجان، والسكن وراتب شهري كالعادة، حيث يتم تمويل الطالب ب 34,500 يورو سنويا، سنويا كل عام 34,500 يورو سنويا، وهذا يكفي لتغطية تكاليف الدراسة والمعيشة. يتم توفير خطاب قبول من المنحة يثبت أنك حصلت على منحة ممولة بالكامل لتسهيل السفر من بلدك بدون تعقيدات أو الحاجة لحساب بنكي. الإقامة في ألمانيا تتيح لك الحصول على الإقامة، تستطيع من خلالها التجول في أوروبا بدون تأشيرة، هذا معروف يعني كان الناس تعرف. التخصص المتاحة يعني هي ماستر اوف بوبليك بوليسي، ماستر انترناشونال افير، وماستر داتا ساينس فور بوبليك بوليسي، يعني العلاقات علاقات الأعمال، علاقة الأعمال والعلوم علوم داتا، يعني علوم خاصة بالانفورماتيك والبيانات وعلم البيانات وما إلى ذلك. مدة الدراسة راح تكون سنتان. الملاحظة يعني تكون هذه ملاحظة يعني بلو امبورطون، اللي هي لا يوجد حد أقصى للعمر، وهذه المنحة لا تحتاج شهادة لغة إنجليزية بشكل إلزامي عند التقديم، ولكن إذا تم قبولك يجب توفير شهادة لغة إنجليزية قبل بدء الدراسة، وإذا درست مرحلة سابقة باللغة الإنجليزية فإنك محفي من شهادة اللغة، يعني إذا قريت على الأقل عامين أو عام باللغة الإنجليزية فأنت معفى من هذه الشهادة. الأوراق المطلوبة لهذه المنحة: أولا شهادة التخرج وكشف النقاط أو كشف الدرجات أو شهادة آخرة يعني تثبت بأنك يعني حاليا في الماستر، يعني تقرأ حاليا في الماستر. كذلك يعني السي في، ما نهضروش عليه السي في، خليت لكم صورة تاع السي في، عندما تكليكوا عليها يطلع لكم السي في اوتوماتيك، يعني يطلع لكم السي في اوتوماتيك كما العادة. تدخلوا في السيت ديروا كونتينيو عاود تكونفيرمي، باسكو هذا دعم لينا فقط باش التعب تاعنا وهذاك، يعني هذا موقع اختصار روابط فقط لمساعدتنا، فقط لمساعدتنا في نشر المنح الدراسية وما إلى ذلك، يعني سهل جدا يعني الدخول، تكليكي على 3 فوا ومن بعد تدخل ديريكتومون في السيت. دونك بعد تدخل ديريكتومون في السيت ابخي هذا يطلع قبل لو سيت، ابري دير كونتيني بيان سور، راح دير كونتيني دونك دير اولويز بوب اي كونتيني. راح يطلع لك اوفيسيال، يعني هنا راه شويه الانترنت راه شويه نقطع عندنا. دونك ها وين طلع كما راكم تشوفوا طلع يعني ما يطلبش بزاف، ومن بعد دير get a link. هاو طلع لنا. دونك كما راكم تشوفوا طلع لنا الموديل تاع السي في اوروبيان. كي ديروا اوبن راح يفتح لنا السي في في الوورد بريس ولا في اي منصه تستخدم فيها. دونك كما تشوفوا دير اكتيفي موتيفيشن،
وتعمر لي زانفورماسيون هادو كيما تشوفوا راني مخليت لكم كل شيء بالورد، تعمروها رواحكم. هادو لي زانفورماسيون قاع تعمروها باسكو من اوروبا باس اورو باس. نتعمر لي زانفورماسيون كومبليمنتون تاع ليديكاسيون تاعكم، لي بيرمي دو كوندوي، اش عندك صنف، تعمر لي كومبيتونس، تعمر لي زانفورماسيون à l'université, la spécialité, photo de profil, l'information personnelle, راح تعمر le nom, le prénom. donc راني داير لك كلش هنايا، تدخل ديريكتومون تموديفي في هاد لي زانفورماسيون، تطلع لي زانفورماسيون تاعك. فيما يخص هذا، فيما يخص السي في، يعني هذا فيما يخص السي في. دونك فهمتوا كيف تدخلوا الموقع هذا تاع اختصار الروابط اللي درتو، باسكو يعاوننا في القناة ويشجعنا في القناة في الحقيقة باش تستمر في نشر النصائح والمنح الدراسية من كل يعني كل جديد في قناتنا. دونك كي تكملوا من السي في، تعمروا لي تيليشارجوا السي في، تفوتوا الى خطاب النية. ولخطاب النية ثاني كذلك خليت لكم يعني موقع كذلك تشوفوا فيه خطاب النية، تموديفيو فيه غير شوية مش بزاف. دونك تكليكيو على هنايا في الموقع هذا، تبدا يطلع لك قبل الموقع، ومن بعد كي يطلع راح تكليكي على كونتيني 1 2 et 3 اي كاتريام يتفتح معك السيت. ومن بعد كما فهمتكم، دونك تبدا يطلع قبل السيت. حنا راه عندنا شويه الكونيكسيون ناقصه، دونك با بروبليم. دونك تكليكي على كونتيني، هنا تكليكي على كونتيني كما راكم هاو طلع السيت. دوكا هاو طلع السيت، دونك تكليكي على كونتيني. نخرج من هنا، ومن بعد يطلع لك ديريكتومون لو سيت. دونك تكليكي على get على اللينك، ومن بعد يطلع ديريكتومون لي زانفورماسيون اللي قلنا عليها. دونك كيما راكم تشوفوا ها اكزومبلير 4 اكزومبلير اون سكولرشيب موتيفيشن ليتر 2020 اللي خليت لكم هنايا. دونك تروحوا فقط تكوبوا الرساله وتموديفوها كما تحبوا. دونك هاي الرساله الاولى، ماي نيم، تكتب اسمك، هنا يتبدل بيان سور الاسم تاعك. for fourth year student for university, I am qualified for some bachelor of business and something like that. ومن بعد تعمر لي زانفورماسيون، فقط تبدل لو نو، هنا سير نو تبدل لو نو تاعك، وتكوبي هذه لي زانفورماسيون، هذه الرساله تكوبيها. هنا ثاني درت لكم رساله اخرى ثاني تكوبيها ديريكتومون، ديروا هاك كيما هكا، كوبو كيما هكا وتكوبوها في الورد، ديروا كوبي كولي كوبي، وديروا ديريكتومون في الورد وتموديفيو فيها كيما تحبوا. دونك فهمتكم كيف ديروا خطاب النية وكيف ديروا السي في. خليت لكم في الديسكريبشن هنايا، وراح نخلي لكم ثاني في اليوتيوب في تحت في الديسكريبشن. خطابات التوصية راح تكون اونلاين، يعني راح تحتاج الى 2 اساتذة، 2 اساتذة للتوصيل، توصية يعني يدير لكم ريكومونديشن ليتر اونلاين، دير غير لي زانفورماسيون تاعهم والايميل تاعهم باش يكونتاكتوهم. ومن بعد هما دقيقة برك، عندي اتصال طارئ. اخر موعد للتقديم هو 1 فيفري 2021، يعني عندكم وقت شوية باش تنسكرو في هذا المنحة. دونك جو بونس راني فهمتكم في كلش. دونك تروحوا الاعلان الرسمي للمنحة، وكذلك يعني راح تشوفوا الاعلان الرسمي للمنحة، راح تلقاوه، يعني هذا هو الاعلان الرسمي للمنحة.
هاي تي سكول نيو، اسم سكولرشيب اللي هي نيو برسبكتيف سكولرشيب. وراح تلقى توت لي زانفورماسيون هنايا كيما وصيتكم ديما ديروا تراديشن فور Arabic باش تفهموا كل المعلومات. ومن بعد تروحوا وديروا ابلاي. كي ديروا ابلاي راح يجيكم راح يجيكم قبل كي ديروا ابلاي راح يجيكم قبل هذا يفهموكم شحال ادميشن ريكواير، يعني شروط القبول، ويفهموكم توت لي زانفورماسيون. ومن بعد هنايا قال لك 3 سيكسيون. دونك هنايا كاين 3 سيكسيون باش يقبلوكم. دونك بيرسونال سوتابيليتي فيها 40%، يعني فيه سي في وتعمر السي في، طلع السي في تاعك. بيرسونال اكسبيرينس، انتربرونور شيب، وانترناشونال اكسبيرينس، سي في اناجمنت. من بعد الدوزيام ايطاب هي اكاديمي اكسيلون اللي هي 40%، يعني تعمر استراتيجي اوف اكاديميك باك جراوند واكاديميك بيرفورمانس وجراد اوف ترانسكريبشن فوتر ترانسكريبشن، يعني النقاط تاعك والرولفيد نوت. جينيرال اكاديميك كاليفيكاسيون، يعني الاستحقاقات تاعك والامور تاع النجاحات تاعك. ليجيسم او كاليفيكون حاجه تاع ترينينغ وعندك شهاده تاع ترينينغ وما الى ذلك، تزيدهم في الابليكاسيون تاعك وبالتالي يعطوك 40%. اما الثالثه هي موتيفيشن ليتر اللي حكيت عليها وعليها 20%. convincing a motivation to study a public policy or international offer. والله motivating for study at the Harty School overall currents، يعني ندير لهم motivation letter تهدر لهم على study على احد من الاختصاصات هادو اللي داروهم هما، وتحكي لهم يعني وش هي الحاجه اللي عجبتك والله وش هي الحاب بوركوا اخترت هارتي يونيفرسيتي وعلاش اخترت المنحه تاع هارتي يونيفرسيتي او نيو براكتيس اند سكولرشيب. من بعد تكليكي على هنايا تروح تابلاي. بعد ما تكليكي على قدم الان مباشره راح تكليكي راح تجيك تاع البوبليسيتي تاع قبيل، دير كونتيني 3 فوا ومن بعد تستنى البوبليسيتي 5 مينوت ولا 10 سكوند ومن بعد دير كونتينيو ولا جيت لينك ومن بعد يطلع لك هذا الباجا. هذاك الاختصار روابط فقط لإعلامكم، فقط لمساعدتي، فقط هذا كل شيء. جوان او هارتي سكول. دونك هنا باش تسجل انت جديد تروح تانسكري دير لو نو لو برينو جندر مال ولا فيميل، ريزيدونس جيرماني ولا المانيا ولا كيما الجزائريين يديروا الجزائر، تكليكو على الجزائر الجيريان، هاي من الجيريا. ومن بعد دير لادريس تاعك وتكونفيرمي لادريس ايميل، ومن بعد دير لادريس ايميل ومن بعد كونفيرمي لادريس ايميل، ومن بعد دير باسورد، ومن بعد كونفيرمي الباسورد، ومن بعد دير agree process my personal data، ومن بعد دير register. ومن بعد كي دير ريجيستر راح يطلع لك واحد يجيك واحد الكونفيرماسيون في الايميل، راح يطلع لك كونفيرماسيون في الايميل. هذاك الكونفيرماسيون تاع الايميل راح يعطيك واحد الكود باش كونفيرماسيون باش تقدر تدخل للسيت اوفيسيال. دونك انا انسكري معكم اونلاين، دونك نوري لكم كيفاه تنسكرو اونلاين. دونك كما راكم تشوفوا تعاودوا تكونفيرموا الايميل، ديروا الباسورد تاعكم، راح قال لك thank you for register shortly will we receive an email watch you have confirm to continue the application. دونك حنايا نروحو ديريكتومون الايميل تاعنا، راح نكليكو على الايميل تاعنا، راح نديرو ديريكتومون لابوت ايميل تاعنا،
ديريكتومون راح يعطينا ريسيف انفورميشن في الايميل تاعنا. ابري كي تجي الرساله تاع الجامعه كما راكم تشوفوا، هاي من هي الاولى. دونك نكليكو عليها، كي نكليكو عليها تجيك هاي من دي بليز كونفيرم confirm your register. قال لك dear prospective student, thank you for very much for interesting in the Harty school, confirm registering for and this. تكليكي على هذا اللينك. كي تكليكي على هذا اللينك تخرج من الايميل تاعك وتروح ديريكتومون للبلاصه تاع هادي. دونك ديجا راه قال لك ساي كونفيرمي. دونك دير الايميل تاعك هنايا، ودير الكود نتاعك، ومن بعد دير لوغين، ومن بعد تدخل البلاتفورم، دير سيف بيان سور، وراح تدخل البلاتفورم تاعك. دونك اول حاجه راح دير البروغرام، راح تكليكي على البروغرام اللي حوسوا عليه هنا، هو الماستر اللي قلت لك فيه غير الماستر، ما فيش دكتوراه. ما تختاروش دكتوراه، ما تختاروش اكسشينج بروغرام، ما تختاروش اكسكلوسيف بروغرام، تختاروا ماستر بروغرام. كي تختاروا ماستر بروغرام يجيكم هذو لي سبيسياليتي. دونك نتوما تختاروا 3 سبيسياليتي اللي كاينين في هذه المنحه، اللي هي داتا ساينس فور بابليك بوليسيتي، ماستر انترناشونال اوفر، وتختاروا ماستر اور بيبليك بوليسيتي. يعني تختاروا 3 من هذو الاخرين، هذو ما تختاروهمش اكسكلوسيف، ما تختاروهاش باسكو ما فيهاش السكولارشيب. دونك تختاروا واحده من هذو. كيما نقولوا حنايا نختاروا مثلا هذا داتا ساينس. داتا ساينس نختاروا الداتا ساينس، يعطيك ديتيلز يعني معلومات فور لابليكاسيون، يعطوك توت لي زانفورماسيون، توفل ما على باليش انايا. اذا كان عندك هنايا قال لك اذا كان عندك يعني عامين قريتهم في لونجلي، انت يعني انت يعني معفي من شهاده اللغه. هنا السي في كما طرقنا وهدرنا. موتيفيشن ليتر ما تفوتش ما بين 500 الى 900 وورد يعني كلمه. هنا كوبي اوف official academy transcription of university، وهنا copy of English proficiency certificate for a no active speaker to accept the following task or minimum scores. يعني هنا اللي حابين اللي داروا التيست، اللي ما داروش التيست يجيبوا شهاده باللي قراو شهاده العامين برك في الجامعه او ما الى ذلك. تقدر تهدر مع البروف تاعك وتقول له اعطي لي شهاده تثبت بلي قريت عامين في الجامعة باللغة الإنجليزية، وراح يعطيها لك ما يعني لا مشكلة. يعني هذه حاجة فارغ من أمرها، يعني يقدر يعطيها لك تو سامبلوم، خاصة الناس اللي قرأت سيونس ناتشورال اند لايف. contact to reference letter، يعني reference letter يعني خطابة النية to reference letter كما قلت لكم، وديروا كونتيني. بعد كي تكملوا هذه لي زانفورماسيون تقراو لي زانفورماسيون ديروا كونتيني. مانيش حاب يعني نطول عليكم في اللايف هذا رجاء، يعني راني نقول لكم في توت لي زانفورماسيون. هنا المعلومات الشخصيه تعمروها، معلومات شخصيه باينه، ناسيوناليتي، لادريس تاعكم، الجندر، البيرثداي، والكورسبوندنس ادريس، لادريس تاعكم، وديروا كونتيني ان سيف. من بعد ليديكاسيون تعمروا ليديكاسيون تاعكم، ليديكاسيون تاعكم الخلفيه الدراسيه. ومن بعد بروفيسيونال اكسبيرينس، يعني الاكسبيرينس تاعكم باينه بلي خدمتوا في كاش سوسيتي ولا كاش تريننج ولا ستاج، ولا تزيدوا هنايا سكيلز تزيدوهم هنايا سكيلز نتاعكم، يعني additional languages، حوايج first language something like that. English test اذا كان عندكم تيست، اذا ما كانش عندكم تيست خلوها فارقه باسكو مش اوبليغاتوار. academic reference يعني الخلفيه الاكاديميه. document تعمروا الدوكيمنت تاعكم، هنا تعمروا السي في كما راكم تشوفوا، موتيفيشن ليتر تعمروها هنايا، ديبلوم ترانسكريبشن تعمروها هنايا. هنا كما راكم تشوفوا كوبي اوف انجلش لانجويج تيست ريزلت، هنايا مش عليها النجمه الحمراء، اللي ما فيهاش النجمه الحمراء كما راكم تشوفوا فيها. كما راكم تشوفوا هنايا، شوفوا
هنايا النجمه الحمراء كما راكم تشوفوا. شوف دوك ندير لكم الزوم. هنايا راكم تشوفوا في هذه النجمه الحمراء هذه، يعني ماشي يعني اوبليغاتوار، يعني واللي ما فيهمش النجمه الحمراء معناها ماشي اوبليج. مي الحمراء هذه النجمه الحمراء هي اوبليغاتوار. دونك نرجعوا للشرح تاعنا. دونك نديرو نرجعوا للشرح تاعنا. دونك فينال انفورميشن، ديروا فينال انفورميشن تاني هنايا. المساعده الماليه كما راكم تشوفوا منا. هنايا دير في كيفاش تفينانسي. دونك هنا ديروا يس. هنايا are you applying for scholarship؟ يس. هنايا ديروا applying for what. هنايا scholarship ديروا الاسم السكولرشيب اللي هي new prospect scholarship. وديروا هنايا الفاندينغ ان ستودنت ان اورو. هنا اذا كنتوا نتوما يعني تفينانسوكم والله يفينانسيكم ان بارنت ولا كاش حاجه، دونك ما تعمروهاش هذه. وديروا هنا ديروا سكولرشيب اللي هي ان كامباني ان اورو. ديروا 34.50 اورو وديروا كونتيني. بعد كي ديروا كونتيني راح تجيك further information اللي هي further information further information. تعمروا هذو لي زانفورماسيون. دونك watch a policy interesting to you. هنا تقدروا تعمروها يعني تقدروا ديروا لها traduction باللغه العربيه وتعمروها tout simplement وديروا save and continue. هنايا submit application ديروا هنايا ديروا apply accepted and accepted. وهنايا كاتبين لك هنا كي تكمل هذه ديروا تكمل قاع دي زانفورماسيون عاديك هنا ايقونه مكتوب فيها submit application. ديروا submit application بعد ما تتحقق من كل المعلومات. دونك انا راه كاتبين لي following page and incomplete، يعني عندي هذو ما عمرتهمش راح نعمرهم ومن بعد تجيني submit application. هذا ما يخص منحة هذه ألمانيا اللي فريمون ممولة بالكامل ب34,500 أورو كل عام يعطوها لك. ونظن يعني يعني عطيت لكم توت لي زانفورماسيون، عطيت لكم كيف تسجلوا، عطيت لكم سي في اوروبيان كيف تعمروه، ووريت لكم موتيفيشن ليتر كيفاه تكوبوها وكيفاه تموندو فيها. دونك ميرسي بوكو على الناس اللي تتابعني، ميرسي على الناس اللي تدعم فيا في السر وعلى العلن. ميرسي توت لي زانفورماسيون. ميرسي على كل الناس اللي عاونتني باي شيء، يعني سواء يعني سبسكرايب ولايك وكونتاكتاتني وانسكريت معايا. والحمد لله اليوم رانا وصلنا 1200 شخص سجل معنا، ويعني فايت 880 شخص تقبلوا في منح دراسية وفي فيزا ديجيتود انترناسيونال. يعني الشكر الحمد لله يعني على هذا التعب تاعي ما راحش باطل. وشكرا جزيلا على كل الناس اللي تابعتني، كل الناس اللي درت فيا الثقة، وكل الناس اللي تابعتني حتى آخر دقيقة. شكرا جزيلا. الإنسان اللي راه جديد معايا ما ينساش يابوني، يدير لايك وشير مع لي زامي تاعو ولي فامي تاعو. ما تنسوش تنصحونا اذا غلطنا في شيء او ما فهمتوش شيء ولا تواصلوا معايا في الديسكريبشن. ما تنسوش السيرفيس تاعنا راه مازال يكونتيني، اذا ما عرفتوش تنسكروا ولا جو سوي لا. الفري الانسكريبسيون راح يكون ما بين $50 الى $100 على حساب المنحة، وعلى حساب التعب تاع المنحة، وعلى حساب التسجيل تاع المنحة، وعلى حساب خطوات المنحة. وربي يوفقكم ان شاء الله. وميرسي بوكو. كان معكم محمد امين، حمر العين من قناة ايجو سمارت ستودنت. لا تنسوا الاشتراك و في منحة اخرى و good luck.